اذا تعجز رموز السلطة ان نسوي تغيير، فذول الشباب تجسيد ان الثورة ما ماتت. ذول الشباب راح يجبرونكم ورغم انفكم ويجرونكم من شواربكم ويخلون الفاسدين المدراء اللي عجزتوا ان تغيرونهم يغيرونهم غصبا على شواربكم. ذولا امتداد الثورة، دماء الشهداء ما راحت هدر، تغطيات الشباب ما راحت هدر، وراح تستقيلون غصبا عليكم. ليش؟ مو بارادتكم، لا، سمعوا، ذولا يخلونكم تستقالون وغصبا على شواربكم، وغصبا على شواربكم، والثورة ما تموت، واخذوها مني، الثورة ما تموت.